اللي قال لك الزبون دايما على حق ضحك عليك. الزبون مش دايما على حق. الزبون على حق امتى؟ بعد ما يكون اشترى وعنده شكوى من المنتج. لكن امتى الزبون ما يبقاش على حق؟ زبون جه قاعد معاك وقال لك اصلهم بيقولوا ان دي احسن من دي، انت شايف ان الكلام ده غلط. فمن الواجب عليك ومن دورك ان انت تعيد توجيه العميل بتاعك للطريق الصح. هو ده دورك. انت عراب، انت مش بياع، انت عراب، انت مستشار. ازاي؟ تقول له اه طبعا في بالانس. عيد توجيه العميل بدون ما تتمسك بوجهة نظرك. يعني في مثل بلدي كده صغير بيقول لك انصح صاحبك من الصبح للظهر ومن الظهر للعصر ضله. احنا مش بنقول نضله، بس انت ممكن بقى بصياعة العراب، الولد بقى اللي هو الصايع، البياع الصايع، ممكن تخلي العميل يعمل اللي انت عايزه بس عن طريق قراره هو، حسسه ان هو اللي سايق. يعني باختصار، انت لقيت العميل جاي بيقول لك شويه معلومات غلط، هتوديه هو شخصيا في داهيه لو انت مشيت وراه. فبتقول له لا، لقيته متمسك بوجهه نظره، انت وجهه نظرك صح بس ممكن نعملها كده. تلاقيه بيبتدي يتجاوب معاك وهو اللي بيسوق الديل للاتجاه اللي انت عايزه. هي دي العراب، او هو ده البياع الصايع. فخليك صايع وقفل بيعتك وفكك من موضوع الزبون دايما على حق.